يا أصدقاء، في كثير ناس سألوني إنه ليش ما بترجعوا على بيوتكم أو برجع على بيتي، يعني اللي هو في أورم الكبرى. فأمر طبيعي ما نرجع حاليا، لأنه البيت خالي من كل شيء، يعني ما فيه لا أبواب ولا شبابيك ولا حنفيات ولا كهرباء ولا أي شيء يعني. طبعا عصابات الأسد هي اللي أول ما بال 2019 آخر حملة صارت لما فاتوا على أورم الكبرى، يعني عصابات الأسد هي اللي سرقت البيوت. طبعا نحن طلعنا شوية قبل ما نطلع، طلعنا شوية أغراض من البيوت وما تبقى كله ما لحقنا نطالعه. وعصابات الأسد هي اللي سرقت البيوت، يعني ما انكم شايفين البيوت خالية من كل شيء. وإن شاء الله يعني الرجعة قريبة.